سلام سلام كورات تخطاتتي هاي النايتي كميل لهم تحراديهم أنا سلامي اللهم مسكن صبع الله كم أنا سلام صبعون زلهم صنقع سلام صبعون كتب اللي بعتوا من التصفية جميل لهم تحراديهم ولما أنا فتح في هذا عنينا كل غير الله لا يفيدهم بايزوي لما أنت استايدي هون مزيا جايز أبزي لما أنا ما زيد قلت جرايسي دير قال تقراي متجم تفلطوا أهم كلهم على فيسبوك يخون يوتيوبون على تيك توك كان ده أنا يفلتهم بس كم يوتيوب و فيسبوك كان ممكن أي كتافة لا مالتي كاس زيد على رياضة تنبر كاود حركات وطيا فقاد اللواري هي بالله بايزوج أنا لقى 5 زي بالله مثلا فقاد قد كم تتنقص أصلا فقاد زلوا نت أخوينا بزي فرحي بزي سقعت قالي بقى فريش قوي بقى قصت خوينا عباي زوي تنقصاص مالتي ندغب طعمي اتوص بزحت حواتنا خاصتي تولاسي بقى انا سي عاب سعدي زلخو قالتات بزحت مراري اكل مالتي ولا نقلدي ولا ناي بحق مالتي هيدي خود زيد حاجه قديمه ناي قديم مالت زعنا حياتي اب سعد على مالتي أني حاسة زخونة كل نجار سريحة كتكون منطقة الحيسكا يشيت حيسكا جلا كأول حريو كم تستخدم صبالاي كأخذ ريتريها نسخة كتزلت تريها تزلت كم تستخدم كنت خيلها جين توانا على ما هاخد الساخة عليك زيد نايب على اللواء نسخ نايب على نهي وتعلنا مالتي كأبت لي كا جي عشان دحركين كنت عامل سنة عمل قال إن حكوين كم زعلت كتب لا يمكن جنا هم بس إحنا قرر لك إن أخذ كديم ياخذ لوبة لك جنزة كتحزن لك ترى ديك اللي بروخة زير تسأني أنا هذا فتاة اللي جير الله خلنا زي مالتي قل كم زيركم كون تدلنا دحر كنت كونات اللي خرمون تأجم يقولون كنت كونات خل أخذ كلمة قل مساعدة حنا تسأني حق سريحة مثلنا أنا بايزوين أنت بتلي حدش تخين كل كاب 3 عامات ولا 4 عامات نوعلون حدش ساحة مش عامات قال خاون لا على تخينه يو كان اشتي حمش عامات كاو زلا فحمش شديش زغاره ستخينه ليش تحزون كخاني خال قال بحريو يدخم قال ما كا انقصاص قال يدي صبو نجر قال سب صبو قال صبو الله ما انا نكو صبو خون كي كانت انا على هيوت بعلها اخذ فلطه زيد حفتنا يصبغ الله صبغ بزح يبلنا يوها بتاعه مقطيئة بزلت أنت حد حواتنا خاص أنا كتماري زلخو أبي زلخو قالت لا تزح حواتيك عبر خاطن كأي جنزب الطارة أمور كتما جنزب متقفي بس اللي أبرياد جنزب طعمي يتقفى ينزل عن السابد حريت يزلهم بس قمت هذا حشر عبد حريت زله أو قد أراد بينك جنزب كات الطارة أي مخا أب زيد أبصراحة تسرح بصراحة بايزوي جن كاتن حدا زكاريا تخارين قال إجازة تفلت أخن ولا بحريت كوين كن إجازة قام صرحت ليكا لا إجازة توصني خا قام صرحت ليكا مالك قام صرحت زي ليكا جن قديت أنا إجازة توصيها إجازة ها خندي جن زوي خال توصل صرح سين كابان وعلي ترف ما قدفوا كتنك أسا كتزانا كم دستخنا كتكون تدري خنسي قدفوا بزحي حتى تفل صراحة سين كاكوس نحن تروح وين خلت سامون كت عرف وكاف عرفت سي كندي جنزب كم تفل مالتي كندي جنزب كم تفل أما الزسي زبلنا جري ولد إجزامير كا حساب لبنا أساخعنا بحرق زي ناتي تلو أنا جرم مسحاسكن مستلوتكن دستا خنت دلي خنقه زي أخي جبري سدد كلها زخون علامة لك أي متى تا علامة خن أساخي أخن بحريو كم كيف كنت كونات خلا أخن ما متجمرة بتلي حدش تخون كن 5 عين التمرة أزولكم عن تنزز أنا خن زز أنا خن تلي خن يبرك بقى تين عرب ده بلك عايز خيد أما نسخات كانوا كم ما حيزل كلام مخنياتي خبدك أيوت يسب شوكات العرب صراحة قال خم تاتي بايزوي كأخاني حد جزيوتي خن ولا خم يمكن تتزناقع خن قال صاقمي ولا بس أنا خني
ل7 عمت 8 عمت جلز جبركن يزلهم أنت حدش عمت أنت حدش زلخن جد نتن قديم كيكون كنت ريان على خايز جبر أنا ثاني حينين ساري حينين تلوت أي تلوته بس جن ريال الله أخذ لنا جر مالتي حدشتي جينا 3 عمت 4 عمت كو زلخن جد نعختكن طوق الكن سريحكن كازن صتكن كساب كو تخونا نسخاتكن كا ساب كساب دحر عشينا على خمتا زدلخن انا غير كساب تسخع سنه سرعت كيكا تعجيس كاي مرعد عرب او 6 ساعه كمزينا بتليكا ببحر زمصنا نحركو الناسي ريخنا اديخن تيوت نسس دحر تزب لك امبر غاشا خونكا انا غاشا خوينا خون كا بزح يبلليا جزيت توصل كل حاجة لخا كن باي تاي جلت بليها جزي عمتها تصوتير كايكن عمتها تصوتير كايمبر 3 عمت 4 عمت جل زولوسي نابعدا مخفال قالي شيء جلتها كم يا تحسن امو اخواتي كله او جزي يخوني مو اي جانا كم زيرون كنت كنا تخيل اخر او تكون اخر اما ري اخن كل نجر اساخي اخن تزدل خل انا نجر تادي لي خنا ازمه صحن اذا نجر زي اخ جبرائيل كمصحن مش قعدخ نتا نجر نسع ولا كامول تزي صح اخن فرقه تساخي اخن دحريون هيوتكن كان كيفكن تجوروا مالتي اما خواتي كوم يو انت انجزي زوسركن كاني لعلي شو من عمت شو عمت قال زلخن كا صقامي ولا نسحت كروكا قال سب عدي كيدي أخن بس تاي صب على يفز حلف قالي ولا قال سب كاني وأخذ تاي قديس إني أنا صاحدي قح ولا ودي قح وليلو دحاني وطي دحان تزنق قال مسمح حزت قال عادي مسمح حسك تزنق حمدي كم قال تصبغي زقود أيكون أنجل زز أنا حق نقدي ميز زلخ زز أنا حق زلخ أنت نحدش تقول وصروا مداني أنا مثلا عراونا يوز أخنا أخف لا معكم طويكن سريحكن حساب لبخون أساخي أخن دحر جزء كما كجزء مسوسركن عمتات مسوسركن تزر لخون أنا جركا إيش تي مسساخ أخن سعدي تليخا كل نجر تركب الليخا ترديكم برخان سري هافتم تكالات شرطة من قصد كأتم طرح كافت عيننا هاتم طرح زاوية حل خنبر عجخون أنا عبد ساعات زي سرح سي إنا إلا نجون نغلنبر إجازة خن عودلو جنزب كم جلتاتس نقول له ساعات يكون سرح سي إنه سوينا تجانا زيد قلت أي حاسة زخونة ريئة تأت سرح خات لا أقوز يا زيد جوز يا جايس فيسبوك تقم يوتيوب تتقم نسي خفري جايس يحق زي نسو ترديكم ده عربون سرح تخوني باي زوي جن يوتيوب فيسبوك نسي يسرح دولار مالتي فما خاطر خيلكن كم جاكن كأخفتها فيسبوك كن أكفافتها نصحاتيتكن يوتيوبكن أكفافتها أطاعم وحقتات فريتكن كفيتكن تتقمع دحريو حجزي بتلي بزح عمل صنحنا فيسبوك يوتيوب زبها نجار تقامي ولا نحدش تكون تقامي يقولن فريتكن حقتات تخفيتكن يتقمكن يمو عجخون حجة يا شو خنكن 3 عمت 4 عمت وخاون تحت زلخن كن زي كم زعينتس أي اللي كان جنا قشة مزيخة قلب كده كم قديم نقولون جراتس كجبرس يقولون بتلي جاش زلخن بعد كارعت عمل تحت زلخن كحمش شو الشقة نصوت أجمع يقولون بزخانة بتي جن زوجن خلوا عيد الليني جن بزبالة زخاء أنت الحدش زمان زخن جن حدشتي كارعت تحت كحمش زلخن جن إشتي تعكستي اللي كني إشتي كان زمان مسار خندي جل خندي أرا خندي جل خفرفل مسبركم كل اختاركوا على خن تعكست طرح كعنا طرح أدمنت عنا طرح تو حصلت من قصة طرح يركوا خنبر كل اختاركوا على خن زنحواتي أي أنا أخن أما أنا زي أخ مخرج كني مزيل لما عندي سسرنايو سبسكرايب بقول ليسكي